هذه غتكون اول مرة نمشي من اكادير للعيون باش بموتور كبير. وقبل ما نديرو ال départ غنديرو ال plein ديال الموتور، غنشوفوا شحال غيتقام. bravo station، لا plein ال plein لا. سير سير سير. ثم العنصر النسوي حتى هو راه غادي معنا. هذه الاخت هذه اللهم بارك عندها واحد l'expérience اللي كبيرة في هذا المجال. 24 عام بالضبط وانا كندير la moto. والله يوصل الجميع على خير. اللهم آمين. اللهم اجعل هذا البلد امنا. اللهم هذا امين. ما شكرا. وهنا غتكون نقطة التجمع ديال ال motards. قربوا وجبة الافطار، ديك الساعات غنديماريو ان شاء الله. وراه ما كاينينش غير المغاربه، كاينين الناس جايين من السعودية ودول اخرين. الموتور اللي رخيص هنا راه ساوي شي 40 مليون، 50 مليون. غنبان motard حقيقي. ويلي ويلي ويلي، الخير كامل غادي لمدينة العيون. الله يحفظك، شكرا. والصحراء احنا جايين، اجواء خيالية الاخوان. دابا من هنا غتبدا طريق السيار. اللهم بارك، هاد l'autoroute ما كتسالي حتى الداخلة. وانتم كدراجين لمدينة اكادير ودراجو فاس ودراجو مراكش ودراجو النسور اطلس، كلنا جنود مجندون من وراء صاحب الجلاله. الوقت باش ناخذ شي صور تذكارية في هذه البلاصة الرائعة. واخيرا وصلنا لاخ جديد والخبز فيه الشيخ. حنا دابا وصلنا لمدينة سميتها مدينة الطاح، هنا فين حبسات المسيرة الخضراء.